المواصفات ديال هذا الراجل اللي بغيتي؟ شنو هي مواصفات؟ المواصفات يعني كيفاش بغيتي هذا الراجل؟ يكون زعما لاباس عليه. يكون لاباس عليه، يعني شحال خصو يكون يشد في الشهر؟ ما عرفتش. هو قلتي لاباس عليه، ضروري غيكون عندك واحد ال budget غتمشي عليه ان شاء الله، حيت نتوما اللي كيكون عندكم الشعر bouclé كتبغوا تمشيو على واحد ال budget في الحياه. شحال هذا ال budget ان شاء الله اللي تبغيه؟ حاسه بفلوس. اه إيه، انا عارف. لا عرفتي، انا كنخدم زعما الحمد لله، كنربح مزيان، فهمت؟ بغيت شي واحد يكون زعما اكثر من. شحال كتربحي تبارك الله؟ ما نقولش. ما بي تقريبا. Non non، ما نقولش. فايته 2 المليون؟ واه. بارك الله، مزيان، مرحبا. عا كرمه ديال الصويره، الكرم، ذاك الكرم اللي كيكون واقف ديال الصويره اللي فيه الباكور. السلام عليكم، بخير؟ سلام، الحمد لله، انت كي داير؟ تبارك الله، ما شاء الله، الله ينورك. شكرا. ما شاء الله، ما متقلش عليك داك الشيء ولا مرتاحة هكا؟ مرتاحه. الا كنتي مرتاحة ما عند بنادم ما يزيدك. شتي حاجة دي، شتي الحاجة اللي انت مرتاحة فيها ديريها، هذا هو اللي مهم. اما الناس mais اسمك لا بنيتي؟ هاجر. هاجر، هاجر، شحال في عمرك؟ 27. هاجر 27 عام، فين ساكنة؟ هولندا. هولندا، spreek Flamand؟ Ja. Ja. فين في هولندا؟ في امستردام، روتردام؟ امستردام. امستردام. واش كديري تما؟ خدامه؟ اش كديري؟ خدامه. خدامه، اش كتخدمي؟ مكياج و social media. مكياج وال social media، اش كدير في ال social media؟ داكشي المكياج والشعر. هي مزيان، مزيان مزيان، الله يسهل عليك. قولي لي، انت فايت فيك الزواج؟ لا. ما عمرك ما تزوجتي، عازبه؟ Yes. Yes، واخا. وكتصلي ولا ما كتصليش؟ نصلي. كتصلي، مزيان. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به الا كان في المغرب؟ لا لا، اسمح لي. كي دارت لي لا. والله ما نقدرش نعيش في المغرب، I'm sorry. لا، هو يطلع يعيش معاك. لا، يا كنتي فيا، لا، اسمعني. دارت ديك لا، بحال داك شي car غادي بجهد و frein، هذاك frein sec، داك الكيران اللي كيمشيو من اسفل الصويره. لا. ديك 30 درهم، ديك غزاله. شحال خصو يكون في عمرو؟ Max 40. شحال يكون في عمرو ما بين وبين؟ Good question. 30 حتى 40. 30 حتى 40، واخا. وخصو يكون مغربي؟ يكون مسلم، ما عنديش مشكل. يكون مسلم، يكون تا كيما جنسيته يكون مسلم. ما يكونش شينوي زعما. يكون عربي. و هاكاك، واخا. مرحبا بالسي الدكتور ميتو، ميتو خويا، تحياتي خويا ميتو. ميتو دور شي سبع هنا، شحال هادي ما دورت يوم. قولي لي المواصفات ديال هذا الراجل اللي بغيتي؟ شنو هي مواصفات؟ المواصفات يعني كيفاش بغيتي هذا الراجل؟ يكون زعما لاباس عليه. يكون لاباس عليه، يعني شحال خصو يكون يشد في الشهر؟ ما عرفتش. هو قلتي لاباس عليه، ضروري غيكون عندك واحد ال budget غتمشي عليه ان شاء الله، حيت نتوما اللي كيكون عندكم الشعر bouclé كتبغوا تمشيو على واحد ال budget في الحياه. شحال هذا ال budget ان شاء الله اللي تبغيه؟ حاسه بفلوس. اه إيه، انا عارف. لا عرفتي، انا كنخدم زعما الحمد لله، كنربح مزيان، فهمت؟ بغيت شي واحد يكون زعما اكثر من. شحال كتربحي تبارك الله؟ ما نقولش. ما بي تقريبا. Non non، ما نقولش. فايته 2 المليون؟ واه. بارك الله، مزيان، واخا. وهو شحال خصو يكون يشد مثلا؟ ما عرفتش. راه خصك تقولي انت كتشدي. هو خصنا نعرفوا باش تي غنعرفوك شحال غيتشد، شحال مثلا، فهمتي؟ قولي لي مثلا شحال انت عندك ال barème، شحال كتشدي؟ حنا ما عارفين، فايته 2 المليون، هو شحال خصو يكون يشد تقريبا؟ اكثر من 10. Yes. اكثر من 10. ايوا شوفي لك اختي. كاينين. كاينين، والله حتى كاين. شوفي لك بونو، ياسين بونو. شو؟ ما تعرفيش ياسين بونو؟ لا. فين ساكنة انت، فين؟ هولندا. ما داش عندك ياسين بونو، ما تعرفيش؟ لا، منين هو؟ من هولندا. ها؟ هو من هولندا. ما تعرفيش الحارس ديالنا، الاسد المغربي ديالنا، ديال المغرب، ديال المنتخب، ياسين بونو، داك الوليد بيبض وزويون بالشعر ديالو، تبارك الله، تشوفيه تبارك الله ما شاء الله، ما تعرفيش؟ لا لا لا. وطويل تبارك الله. انا ما كنعرفش سميتو، يمكن انا شفتو نعرفو، ما عرفتش والله. كتعرفي زياش؟ واه. حكيم زياش. واه. ايوا هضري معاه، تواصلي معاه، هو كاين معنا هنا حكيم زياش، هو اللي غادي يعطيك 10 المليون، يعطاك القلب ان شاء الله. هبطي.